قدر الله ما شاء فعل، ما قدرت اتاهل حق المرحلة الجاية للاسف. لويس انريكي، برشلونه. ديل بوسكي، مدريد. روي هودسون، ليفربول. بيبو انزاجي، بيزا. كومان، اندهوفن. برايان كلوف، نوتنغهام. ولكن اتمنى اني انا مثلت البحرين خير تمثيل، وقدرت اني اكون اول بحريني يشارك في برنامج تحدي 30. بالعكس، اشجع اخواني البحرينيين انهم يشاركون في النسخ القادمة من برنامج تحدي 30. للسنوات القادمة الكاس راح يكون بحريني باذن الله. جوليو سيزار، ايفان كوردوبا، خافير زانيتي، كامبياسو. وبالنسبة حق قرار لجنة التحكيم، طبعا انا احترم لجنة التحكيم، اخواني مساعد وعبد العزيز الكوت ومحمد سهيل، احترم قرارهم واحترم الراي اللي هم اخذوه. بالعكس، انا اشوفه من باب ان مصلحة البرنامج ان اخواني كريم والمحمد انهم يستمرون. بالعكس، هم كانوا من افضل الناس اللي شاركوا في البرنامج وما حالفهم الحظ انهم يفوزون، فهم الحين عندهم فرصة ثانية انهم يعطون افضل ما عندهم. ارنولد. اجابه صحيحه، فيصل. بلغريني. بلغريني صح. انجلترا. انجلترا صح. والله يوفقهم ان شاء الله ويوفق الجميع، يعطيكم العافية.